واه اي سفيان زعبوبه. ماشي مشكل يا شيخ، ماشي مشكل. يحكموني معه براج يوشع في الفليجة، ويا دود حبيبي جبت لي البيريا. يا وهذا ليها عبا، يا وعبس على الفريدة تاع اللواء، يهزوني في اللفاب يوقلوا ما يسويش. جلولة سفيان يا وحلف عليها سفيان، قال لي يا مهدي والله ما تديها. وعطينا الولية الشيخة. واه شيخة، هيا قول، هيا l'ambiance l'ambiance، خرابين البارودة يا ونهيها. خاتمة هيا محمود ملوك الساح، وليد الصغير وراه وليد، وراه يا محمودة، اي وراه وليدة. هيا العوزية الشاب غنو، الشاب أسامة حميدة بزاف بزاف، la sécurité العاقلة بالقولة. قال لي حوالي في القولة، قال لي حوالي في القولة، قال لي لازم يشبحوا العلمة نسيبو. يحكموني معاه براج وشيعة في الفيشة، يا ويا خالد ودي يا ويا نزويجو. يحكموني معاه براج وشيعة في الفيشة، يا ويا خالد اسماعيل يا ويا نزويجو. الشهادة حميدة وهديناها، هيا عزي القيادة العليا ناس العاصمة عرب الشراقة، يحيى إدريس عدريسة ناس الديوانة، راك تسمع ولا؟ هادي قال لي ما غيشو ناس بوسعادة الكوشة ولا قادات. قال لي يا أمير ربي يشفيك الصحيح إن شاء الله. قال la famille de غيشة. حميدة وحميدة الو، يحكموني معاه براج شيعة الفريشة، يا ويا خالي يصاد ويا الزويجة. يحكموني معاه براج شيعة الفريشة، يا ويا خالي عمار يا ويا الزويجة. يا وهذا ليه خمخامة سفيان، سفيان زعبوبة ولا يا سلطانة. قال لي حيا la famille السايحة حميدة، هذا la sécurité تاعنا، هذا تاعنا، هذا تاعنا، هذا كاسكيطة. يا يهزوني في اللباب وقالوا ما يسواش، اي وحنا فعلي هذا بها طرقي. قال لي وهيبة والله ما نديرها في راسك. يا يهزوني في اللباب وقالوا ما يسواش، اي وحنا فعلي هذا بها قال ما تديرهاش. شبت نهيها واسماعيل نكوى ابو بلال، يحيى بن حاج الدراكي تاعنا في الغيبية، الشاب اسامة عمار الميكانيسيا والنكوى بن حاشا. قال لي عند عمار، قال لي حيا الشاب مهدي باسي، هذه وحده اخرى سفيان بزاف بزاف. قال لي عمي جلول، جيبونا جلول، جيبونا جلول، جلول الو. انوار شيخ اعطيني نهاونت كيما راك نهاونت. قال لي يا قرابي راك محروقة. يا جلول يا جلول جلول بيني وبينك رابية. يا جلول يا جلول يا المصيبة ردني زعبوب. يا سفيان يا سفيان سفيان بيني وبينك رابية. يا سفيان يا سفيان يا وقال لي رد لي بابا جلولة. واه شيخو.